Okay، السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. راح اسحب عن اجريو وراجع لكم ان شاء الله عن قريب من قوة ال lag، لان lag مشكلة في النت صار بالعراق، يعني ضعيف ضعيف، النت صار مرة مرة ضعيف. وان شاء الله راجع لكم ورا العيد مقاطع قوية كلش، والسلام عليكم. Okay شباب، مثل ما شفتوا قوة ال lag، عباك تفحيط مع السيارة بس تزلج قوي، يعني من شفته تعجبت، يعني قلت خلنا اروح اصور او اسوي بث للمشتركين، ففات الاوان وصار يعني النت عند كل العراق صار هيجي، صار ضعيف. ان شاء الله ورا العيد راجع لكم مقاطع اقوى واحسن من هاي المقاطع، وان شاء الله بث راح ارجع لكم ان شاء الله بالعيد اول ليلة ان شاء الله اسوي لكم بث وبس. والسلام عليكم، كان وياكم ماريوس.